Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Alors avant de la commencer, بغيت نقول لكم merci beaucoup على le courage اللي كتخليو لي في les commentaires ديالكم. Et بغيت نسولكم على les dernières vidéos شنو هما الحوايج اللي ما عجبوكمش puisque لقيت des réactions faibles par rapport les autres vidéos. Alors خليو لي في les commentaires وخليو لي حتى لي كور ولي ديفيكولتي اللي كتلقاو او اللي لقيتو دابا في هاد لي سيمستر جديده اللي دخلتو فيها. خليو لي الدروس اللي بغيتوني نشرحهم لكم باش هكا نحاول لو ماكسيموم انني كل نهار نحط لكم فيديو. بيان سور انا نقدر كل نهار نحط لكم فيديو مي هادشي كيرجع لكم بيان سور لحقاش من كنلقى التفاعل ديالكم فكنتشجع انني نحط بزاف ديال لي فيديو. بريف باش ما نطولوش في لا فيديو. On va commencer. Alors, غنبداو l'équivalent des temps de l'indicatif en arabe. هاد les trucs اللي غنعطيكم دابا غادي يعاونوكم pour rédiger une production écrite ولا une phrase ولا باش تفهموا كيفاش تحولوا من العربيه للفرنسي. المهم هادو يقدروا ينفعكم في اي حاجه زعما وقفتوا عندها في لا تراديكسيون من العربيه للفرنسي. الوغ عندنا هاد الجدول هذا اش كيبين لينا. الوغ عندنا لي طون دو لانديكاتيف. ديجا عندنا واحد لا فيديو اللي هضرت فيها على لي مود اي لي طون. دونك لي مود عندنا بارمي لي مود فرونسي عندنا l'indicatif contient des temps simples et des temps composés. كلهم قلتهم لكم. اللي ما شافش لا فيديو غادي نحطوا لكم في واحد لو الفوق. الوغ عندنا لو بريزون كنعبروا عليه في العربيه بواحد الفعل مصرف في المضارع. لو بريزون نيجاتيف كنديروا لا زائد فعل مصرف في المضارع. اذا من كيكون عندنا واحد الجمله بالعربيه عندنا فيها هاد الشروط مثلا فعل في المضارع فكيجينا سهل اننا نترجموها بالفرنسي. لو باسي سامبل هو فعل مصرف للماضي. لامبارفي كان زائد المضارع. اي لو فوتور سا او سوف بلس المضارع. لو فوتور نيجاتيف لن زائد المضارع. اي لو باسي نيجاتيف لم بلس المضارع. لو باسي كومبوزي لقد بلس الماضي. اذا هادو غير دي تروك اللي كيعاونوكم بوغ لا تراديكسيون من العربيه للفرنسي. الوغ pour aujourd'hui la vidéo غتكون دايره لينا على les valeurs du temps de l'indicatif. les valeurs كنا شفنا بلي عندنا les temps l'indicatif conditionnel subjonctif. المهم les temps كاملين اللي عندنا في فرونسي بغينا نشوفوا les valeurs ديالهم. ça veut dire امتى نستعملوا واحد لو طون امتى ما نستعملوش واحد اخر. دونك علاش اللي نستعملوا باغ اكزومبل لو بريزون علاش اللي ما نستعملوش في ديك لو كا لامبارفي. دونك داك لا ديفيرونس وهذوك لي سيتوياسيون منين غنستعملوا واحد لو طون هذوك تيتسموا لي فالور. دونك كل واحد كيعبر لنا على واحد الحاجه اللي من خلالها كنصرفوا داك لو فيرب في داك لو طون. On va commencer d'abord مع une ligne du temps. هاد la ligne du temps كيتوضح لينا les temps كل واحد في زعما في البلاصه ديالو. كاين اللي كيجي avant كاين اللي كيجي après. Donc par rapport le présent عندنا l'avenir وعندنا le passé. ça veut dire l'avenir هو le futur. شي حوايج اللي مازال ما واقعينش غادي يوقعوا لينا. دونك لو فيتور عندنا دو فيتور فيتور انتيريور اي فيتور سامبل. اي عندنا لو بريزون جا قبل منه لو باسي يعني شي حاجه كتجينا في الماضي. مي لو باسي كاينين 3 باسي عندنا بالنسبه لهاد لا لين سولمون. يعني بالنسبه لهاد ليكزامبل اللي عطيتكم عندنا لو باسي سامبل لامبارفي باسي كومبوزي. كيبان لكم بلي عندنا 3 ديال لي باسي. مي هنا شنو هو الاختلاف؟ هو كاين واحد لو باسي قدم من الباسي الاخر. دونك لو باسي كومبوزي وي هو ان باسي ولكن واحد لو باسي اللي قريب من لو بريزون يلا وقع. لامبارفي قريب لنا من لو باسي كومبوزي. لو باسي سامبل كندويو فيه على شي حوايج كيكونوا زعما قدامين يعني يكونوا كندويو على سنوات ولا ميم باسي سامبل شي حاجه قديمه بزاف. Alors on va commencer par le présent. La valeur du présent de l'indicatif. عندنا لو بريزون دينونسياسيون. ça veut dire ملي كنكونوا في ان ديسكور كنكونوا كنهضروا في لو مومون فين كنكونوا كندويو كنستعملوا لو بريزون. اوكي exemple je ne dis pas ce que tu veux entendre. عندنا لو بريزون de la description. ça veut dire ملي كنكونوا باغيين نعطيو واحد لا كاركتير تيريستيك لشي حد
اولا كنبغيو نوصفوا شي حد باغ اكزومبل في ليكزامبل اللي عطيتكم ريم ا دي زيو مارون. الوغ شنو هي الخاصيه اللي عند ريم؟ فعندها دي زيو مارون. دونك هنا استعملتو بور دوني اون ديسكريبسيون ا كيلكو شوز ولا ا كيلكو بيرسون اكسيتيرا. دونك عندنا لو بريزون دو لابيتود. لابيتود ça veut dire شي حوايج كيكونوا دي اكسيون كيكونوا ابيتويل، يعني مولفين كنديروهم واللي كيتعاودوا لينا. باغ اكزومبل elle fait la marche chaque matin, mon fils dort chaque jour à 2 heures d'après-midi. Donc هادشي باغ اكزومبل هاد الفتاة اولا اللي كدير لا مارش فكل صباح كدير لا مارش. اوكي donc le présent de l'habitude ça veut dire c'est pour des actions habituelles et qui se répètent. Le présent de la narration اللي نقدروا نسميه aussi le présent historique. كاين واحد البنات ما بغاتش تحيد. Alors, pardon. Le présent de la narration et le présent historique, نقدروا نسميوه يعني إما la narration de narration ولا historique اللي كيدوي لنا على واحد الأحداث كيكونوا واقعين ديجا أو باسي مي كنجبدوهم وكنحيوهم كيف ما كيدير لو ناراتور في واحد ليستوار. باغ اكزومبل واحد الكتاب كنكونوا كنقراو فيه مي كندويو على دي زيفينمون دي اكسيون كيكونوا أو باسي مي كاينين دي فوا لو ناراتور كيصرفهم لينا لي فيرب كيصرفهم في البريزون. دونك شنو هو لو بي من هذاك الشيء كامل؟ هو اننا نحييو دوك لي زيفينمون et les utilise pour raconter des actions passées on les rend vivantes. بحال ليكزامبل اللي قدامكم. دونك عندنا لو بريزون غنوميك. تسمى غنوميك لحقاش الكلمه ديال غنوميك كتعني واحد اون فيريتي جينيرال. سي كوا اون فيريتي جينيرال؟ ça veut dire واحد الحقيقه كتكون كيتفق عليها العالم كامل. صافي دير شي حاجه اللي ما نقدروش نبدلوها، ما نقدروش مثلا نعطيو فيها الراي ديالنا، ما نقدروش مثلا نبدلوها. نو دونك مين كيكون لو بريزون فكندوي على واحد الحقيقه علميه او لا اللي كتكون عالميه. باغ اكزومبل قدامكم عندنا لا تير تورن اوتور دو سوليي وعندنا 2 et 2 font 4. واش نقدروا نمشيو شي بلاصه في لو موند ونقولوا بلا 2 زائد 2 غتعطينا 5 ou bien 6؟ نو غتعطينا 4. دونك شي حاجه متفقين عليها بحال قانون الجاذبيه. كل شيء في العالم عارفين بهذا القانون. دونك شي حوايج اللي كيكون ما يمكنش الواحد يغيرهم. دونك on l'utilise pour exprimer un fait ou une chose valable pour tout le monde. On a le présent de futur proche. On emploie le présent ici pour exprimer une action ou un fait qui va avoir lieu. Donc شي حوايج اللي نقدروا اللي غادي يديروا قرابين. بحال اكزومبل j'arrive dans 10 minutes. دونك انا كنقول لك وي راه انا غادي نجي في 10 ديال الدقائق، يعني شي حاجه قريبه بزاف من لو بريزون فكنستعملوا الفيتور بروش، شي حاجه قريبه يعني داك لافونير اللي كيكون قريب بزاف. Le présent de passé récent exprime une action qui vient de se réaliser. Et exemple, elle sort à l'instant, ça veut dire شي حد يلاه خرج فكنقولوا حنا عوض ما نديروها في الباسي وكذا كنديروها في لو بريزون لحقاش يلاه وقعت دابا جوست ابري. Alors غادي ندوزو لا فالور دو باسي كومبوزي اللي هو الملك كنقولوا ديال لو باسي. لو باسي كيجي avant de présent. Ok, donc le passé composé oui قلت لكم كيجي قريب لينا من لو بريزون. دونك نبداو بلا فورم ديالو جينيرال. دونك سا فورم جينيرال اون جينيرال دويت لكم على لي طون كومبوزي. لا فورم ديالهم كتكون اوكسيليير بلس بارتيسيب باسي. مي السؤال فين كاين اولا الاختلاف فين كاين ما بين واحد لو طون كومبوزي ولو طون الاخر كومبوزي فكيكون في لو طون فين كيتصرفوا لوكسيليير. لوكسيليير هنا في الباسي كومبوزي كيتصرف لنا في لو بريزون. مثلا في البليس كو بارفي لوكسيليير كيتصرف في لامبارفي. مثلا في الباسي انتيريور لوكسيليير كيتصرف في الباسي سامبل اكسيتيرا. دونك on l'utilise pour exprimer une action passée achevée. ça veut dire وقفات لينا تيرميني، يعني ديك لاكسيون يعني محدده او لا محدوده، ماشي شي حاجه اللي كتستمرنا ولا الا بري اون دوري. نو ما كتاخذش لنا واحد لا دوري باش انها زعما باش انها كتحدث. نو شي حاجه اون اكسيون باسي اشوفي dans un énoncé contre l'imparfait. alors ici عندنا واحد لوبوزيسيون ما بين دو طون. عندنا الباسي كومبوزي معارض لينا مع لامبارفي بويسك لامبارفي كندويو فيه على شي حوايج و ابري انا غادي نجي نشرح لكم لامبارفي لا فالور ديالو حتى هو.
لامبارفي شي حاجه كتكون ديوغي، شي حاجه كتكون ما محدوداش. يعني مثلا ابري المهم خليكم معايا حتى الفيديو في الاخر باش تعرفوا على لا فالور دو لامبارفي. Donc, contre l'imparfait qui exprime une action inachevée. Exemple, le week-end dernier, il faisait beau, nous sommes allés cueillir les champignons dans la forêt. Donc, nous sommes allés, l'auxiliaire être au présent et le verbe aller, le participe passé dialogue. Alors, عندنا le passé كيف ما كتشوف le verbe aller ما درناش لي غير او accent. non mais زدنا le s علاش pour l'accord. الا بغيتو ندير لكم واحد لا فيديو باش تفهموا امتى البارتيسيب باسي كيتاكوردا مع لوكسيليير واش مع لوكسيليير être ولا avoir وامتى. دونك خليو ليا في الكومونتير وغادي ندير لكم ان شاء الله هاد لا فيديو هادي. دونك لو باسي كومبوزي كي اكسبريم لونتيريوريتي سا فو دير لي قلت لكم دابا في ديك لا لين دو طون شي حاجه كتكون قديمة. Donc, il emploie dans ce cas avec le présent. Exemple, je te remercie pour le cadeau que tu m'as offert. Donc, كيفاش أنا غادي نقول لك ميرسي على الكادو اللي عطيتيني؟ شكون سبق؟ واش غيسبق الشكر ولا الكادو اللي سبق؟ دونك الكادو اللي سبق. دونك لو باسي كومبوزي اللي رجعتو لا لين هو اللي سبق لينا من لو بريزون. اوكي. Alors, la valeur de l'imparfait. L'imparfait utilise pour exprimer une action inachevée au passé. هي اللي دويت لكم دابا على شي حاجه اللي كتاخذنا اون دوري. او تو سامبلومون l'imparfait هو واحد لو طون او باسي، يعني كيقول لنا ولا كيدوي لنا على لي زاكسيون ولا لي زيفينمون اللي كيكونوا او باسي، ماشي شي حاجه اللي في الحاضر ولا في الفيتور. اوكي. اكزامبل il pleuvait. ما يمكنش نتحكموا واش غتوقف ولا. دونك il pleuvait غتاخذ واحد لا دوري ماشي محدده. L'imparfait utilise pour décrire quelque chose, ça veut dire pour une description. Ça veut dire ملي كنبغيو نعطيو واحد لا ديسكريبسيون فكنستعملوا l'imparfait. كيف ما كتذكروا معايا الا رجعنا للور الكوليج من يلا بنادم كيدخل المهم السابعه الثامنه كيكون واحد الدرس تماك ديال مثلا دير لنا واحد البورتري فيزيك او بيان مورال دون بيرسون. فهنا شنو المراد من هادشي كامل؟ هو بنادم يعرف كيفاش يوصف لينا، ومنين كنبغيو نوصفو اش كنجبدو دي فيرب كنصرفوهم في لامبارفي. دونك لامبارفي سي بور لا ديسكريبسيون. وحتى لو ناراتور في واحد ليستوار كيف ما شفنا في لا كاتيجوري دو ريسي فدوك لي تكنيك شفنا واحد لا بوز، قرينا لا بوز. بالنسبه للناس ديال الاس 2 راه عارفينها دابا، الناس اللي داخلين دوزيام اني. بالنسبه للناس ديال الاس 1 اللي يلاه كيشوفوا هاد لا فيديو غتعرفوها في الاس 2. دونك عندنا لا بوز هي فين كيوقف لينا لو ناراتور على لا ناراسيون وكيبدا لينا في لا ديسكريبسيون باش كيكاسي داك الروتين ديال بنادم انه غير كيشوف لي زيفينمون كدا كدا بنادم كيمل. دونك هذاك اللي كيقرا كيمل. دونك كيكاسي لينا هذيك لا ناراسيون بلا ديسكريبسيون كيستعمل لنا لي فيرب في l'imparfait. L'imparfait peut servir à marquer une répétition dans le passé avec des indications ou bien des marques temporelles. On peut dire c'est la valeur d'habitude. حتى l'imparfait حتى هو كنستعملوه pour des actions ou bien des événements اللي كيكونوا كيتعاودوا لينا اولا مولفين نديروهم وكيكون زعما في لا بلوبار دو طون كيكون مصرف كيكون زعما مع des indications temporelles بحال chaque jour بحال هذيك à 7h. دونك كيكونوا شي حوايج كيدلونا على الوقت. exemple est sorti chaque jour à 7h. On a l'imparfait qui s'emploie après le si du conditionnel pour exprimer un fait hypothétique. عندنا l'imparfait اللي كيتصرف لنا من مورا ديك سي ديال الكونديسيونيل باش كيعطينا واحد ليبوتيز اولا كيعطينا واحد الفرضيه كيف ما تشوفوا في ليكزامبل. دونك لا ريغل اللي عندنا هنايا بعدا هي ملي كيكون عندنا سي بلس الفيرب مصرف في لامبارفي فكنديروا لو فيرب ديال الدوزيام فراز في الكونديسيونيل بريزون. هذه اون ريغل يعني ما نقدروش زعما نبدلوها. اكزامبل سي جافي دو لارجون جو فوز ان دونغي. الوغ عندنا في لا فراز الاولانيه عندنا لامبارفي دونك لا فراز الثانيه غنصرفها في الكونديسيونيل بريزون. Et عندنا l'imparfait d'action secondaire. كيفاش l'imparfait d'action secondaire؟ كيف ما كتعرفوا في واحد ليستوار شكون هو لو طون اللي كيكون مهيمن كنلقاو يا اما الباسي كومبوزي ولا الباسي سامبل، وفي اغلب الاحيان كنلقاو الباسي سامبل لحقاش هو داك كنقولوا الملك ديال السرد.
de narration. Alors, dans ce cas, on a l'opposition de deux temps, l'imparfait et le passé simple. Mais alors que l'imparfait est un temps de l'arrière-plan, ça veut dire pour des actions secondaires, banales, يعني ما عندهمش l'importance في l'histoire. شي حاجة اللي هي عادية نقدروا نستغناو عليها ولا نقدروا المهم شي حاجة اللي ما عندهاش أهمية كبيرة. Contre le passé simple qui est un temps du premier plan. Donc هو اللي كنسردو به الأحداث اللي كتكون رئيسية. En général, l'imparfait utilise pour tout ce qui n'est pas important. Par exemple, dans une histoire ou في أي يعني في l'histoire في un récit في أي حاجة فكنستعملوا l'imparfait في شي حوايج اللي ما كتكونش عندهم الأهمية. وعندنا l'imparfait de discours indirect. فكيف ما كتعرفوا discours indirect كيكون عندنا واحد التحول من discours direct ل indirect وهادو كيرافقهم واحد الشونجمون يا اما في لو طون يعني لي طون دو فيرب ولا في دوك لي برونون اكسيتيرا. دونك كيفاش عندنا l'imparfait de discours indirect مي كيكون عندنا في واحد discours direct لو فيرب مصرف في لو بريزون فكنحولوه l'imparfait. الوغ نتمنى لا فيديو فريمون تعجبكم وان شاء الله غندير ليها لا سويت ديالها في الدوزيام فيديو ان شاء الله غيكون بوغ لي زوتر طون. خليو لي في لي كومونتير ديالكم واش هاد لا فيديو فوز انتريس بحال هاد لي فيديو هادو اللي كيكونوا سور لي باز ديال الفرونسي دو لا لونغ فرونسي. دونك نتمنى هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم اي ميرسي بوكو. نلقاكم في فيديو جاي ان شاء الله وما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم على لي ديفيكولتي اللي كتلقاو وما تنساوش ديروا ابوني ولايك الفيديو الى عجبكم. ميرسي بوكو ا توت